كان شوي باغته لرفيقه وجاب، يعني كان وقتها كان مرة. وفادي الخطيب بيسجل 3 نقط. موسى مريقب ومحمد قاشا اليوم. ورائع موريس العاني لتريسي وولسون، بيحط rebound لوولسون. وباتريك سيبا بيعطي لابراهيم تات، حلوة كثير من باتريك سيبا. وتات بتحضر نهائي كاس الاندية الاسيوية بين ريجال. حلو لمصطفى عبد السلام، 10 نقط. موسى وولسون تحت السلة، ابراهيم دانك، ابراهيم تات ما كان بيتوقع تحت السلة. فادي الخطيب بيطلع وبيحط الفارق 9 نقط. هلا ما في time out. كنا شفنا دفاع اقسى من الهجوم. سلتين متتاليتين للتضامن لموسى، وهيدا باتريك ثالث سله متتالية حلوة لباتريك سيبا. محمد قاشا air ball والفرق بينزل ل3، 25-22. طيب مع التضامن هذا حلو alley-oop و dunk، ثاني وحده بين. طيب مع باتريك، ياس صفير اللي دخل من شوي، وولسون لابراهيم تاتو اللي بحطها رائع، يعني لا شال السلة من محلها. بهجت شدياق، الي فويز، رائع، الي فويز، محمد قاشا، مصطفى عبد السلام، فويز بحط ال score شفناه بكل كل ال final four بتصور رح يكون شوي عالي. لابراهيم تات حلوة كثير، سله لابراهيم تات 14 نقطة. ابراهيم تات بيفشل ياخذ rebound، فويز تحت السلة بحطها. كمان طابة بيخسرها فريق التضامن، رح تروح لابراهيم تات منطلق من الخلف بحط، اخذها بولس بشارة. بولس بشارة بحاول من 3 بحطها، يعني هيدي كويس. هلا صار اذا قدروا برا مطابة للاخر خلوها معهم. يعني الفرق 4 ثواني بول بين 30 ثانية، وهلا المخرج حط لنا الوقت قدامنا. فادي الخطيب بسجل سلة.